يسعد أوقاتك كونت. احترامي سمو الأميرة. أمرين. كونت، أمك طلبت مني أعطيك هدول. شكرا. حسب ما فهمت إنك مسافر بدك تروح فترة طويلة. ماني متأكد لسه، بس بظن إيه هيك شي يعني. بهالحالة مع ألف سلامة. مع السلامة. امشي. مين هي؟ هاي الأميرة سوروكينا مع بنتها، جابت لي الوراق والمصاري. شو؟ رح نروح على فوزديفينسكو ولا لا؟ أنت بس، أنا مو رايحة. أنا مو معقول نضل هيك. أنت بس، أنا مو رايحة. الوضع هيك ما عاد ينطق. أنت الوحيد اللي رح يندم. قل لهم يجهزوا لي عربيتي. بعد شوي أنا راحت، وكنت بهديك اللحظة كرهانة أكتر ما بتتخيل. وبعدين أنا كمان رحت لعند أمي، وللأمانة ماني متذكر ليش. وهون وصلتني رسالتها. أكيد كتبتها بعد ما رحت مباشرة، بس المرسال ما لقاني للمساء لما كنت عند أمي. وبعد هيك أنا رجعت رديت لها على رسالتها فوراً. متذكر شو كتبت؟ ايه متذكر. كتبت لي: كل هذا غلطي، تعال على البيت لنحل أمورنا، بترجاك تعال أنا خايفة. رديت عليها فوراً، كتبت لها إنه رسالتها هلأ وصلتني ورح أجي على البيت بأسرع وقت. بعت لها إياها، بس هي كانت رايحة على المحطة. لهلأ ما عم أفهم شو أخدها لهنيك، وكان فات الأوان على كل شي. طيب لو نحن افترضنا انه وصلتها رسالتك، يعني ما كانت راحت؟ لا لا، ما كانت راحت. أكيد ما كانت راحت بعد ما تعرف إني جاي. لافرينتي، لوين راح الكونت؟ السيد فرونسكي راح الاسطبل وطلب مني خبرك انه اذا حابة تروحي فالعرباية رح ترجع من شانك مدام. طيب روح على الاسطبل، بدي اياك تطلب من الكونت انه يرجع بأقرب وقت. خذ هي الرسالة. فرحت.
نطول بابا لحتى يرجع. بكرة رح نروح على الريف وكل شي رح يكون مثل ما بدنا مزبوط. بابا بابا يلا بسرعة تحركوا. حاضر يلا بسرعة بسرعة. يلا يا شباب اسرع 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 يلا. وقفوا. وقف. انت الرقيب الاول؟ ايه وين المسؤول؟ عم يعالج مصاب. روح ناديله. حاضر سيدي. شو صاير؟ اليابانيين رح يوصلوا لهون عن قريب. الأعداد كبيرة، شفتهم على بعد 10 أميال من هون، كانوا جايين من باتجاه. وين اجوا؟ ما حدا بيعرف، الوضع فوضى كتير. نحن وين قواتنا؟ وين الساموراي؟ أنا برأيي يضبوا غراضكم وروحوا من هون بأسرع وقت، وإلا رح يفوت الأوان. روحوا بسرعة. تحركوا يلا. حاضر بسرعة يلا بسرعة بسرعة بسرعة. عن جد اجت النهاية؟ لا مو معقول هيك، أكيد رح يرجع. اهدي مدام واستني منه جواب. بس كيف ممكن يبرر ابتسامته وفرحته بعد ما كان عم يحكي مع الأميرة سوروكينا؟ بس حتى لو ما برر أكيد رح يجي لعندي. ايه خدي ضبي هاد. حاضر مدام. رح يوصل بعد شوي. كنت عم دور عليها طول الوقت، طلعت هون. بدي أسألك، كيف قدر يروح وأنا بهالحالة بدون ما نتصالح؟ ولا كأنه فارق معه ولا حتى نفكر بالموضوع. على حسب الوقت كان لازم يكون رجع. إذا ما كنت غلطانة، بس يمكن كون غلطانة. مدام أنا ليكن كأنهم رجعوا. بعرف صوت عربايتنا منيح، هذا هو. خلينا نشوفك. ايه أكيد. شوفها. مدام الكونت ما كان هني، راح لعند امه على القصر الريفي. شو؟ أنت شو عم تحكي؟ ما وصلت له الرسالة؟ طيب خذ هي الرسالة. حاضر. على قصر الأميرة فرونسكايا فوراً، وارجع بالرد بسرعة. وأنا شو مشاني؟ شو لازم أعمل؟ لحظة، أنا فيني أكتب برقية ما هيك؟ ايه طبعا مدام. تعي اكتبي عني. اسمعي شو تكتبي. خليهم يبعتوا برقية للكونتيسا يقولوا للكونت حاضر. أنا بدي إياك بشي مهم، يا ريت ترجع بسرعة. أنوشكا قليلي شو لازم أعمل. مدام ليش متوترة كتير؟ عادي بتصير. مدام روحي لعند الكونتيسا دولي ألكسندروفنا، يمكن وقتها بيروح كل هالقلق لحاله. إيه أنا رح روح. بلكي وصلت البرقية وأنا مالي هون. ما بعرف،
بعتيها لدولي ألكساندروفنا. ايه رح ابعتها. لا، رح أرجع لحالي. خليني اجي معك. ايه ايه، أنا ما لازم فكر، أنا لازم أعمل شي. لازم أطلع من هالبيت. إذا ضليت بهالبيت دقيقة كمان أكيد رح جن. أنا حبيبتي ليش ما عم تفوتي؟ كنت بدي اجي لعندك شوفك. وصلتني رسالة من ستيفا اليوم كاتب فيها انه هو ما عم يفهم شو بده كارينين تماما، بس ما رح يرجع بدون ما ياخد جواب دقيق. أنا كنت مفكرة إنه عندك ضيف. ايه هي كيتي، هي بغرفة الأولاد. رح جيب الرسالة. كارينين ما رفض، بالعكس ستيفا عنده أمل إنه أنا ما عندي أمل ولا بدي أتأمل بشي، حتى ما عاد الأمل مهم بالنسبة لإلي دولي. أنا حبيبتي روقي لا شوي. ما رح روق. أكيد كيتي بتعتبرها إهانة إلها إنه تقابلني. يمكن هي معها حق. بالنسبة إلها أنا اللي سرقت فرونسكي منها، لهيك بدها حجة لحتى ما تقابلني. بقدر أتفهمها. بعرف إنه بوضعي ما في ولا مرة محترمة بتتقبلني. أنا حبيبتي شو يلي عم تقولي؟ رجعي لعقلك بقى. هي عم تتجنبني. احكي الحقيقة دولي، عم تتخبى مني. روقي حبيبتي، كيتي عم ترضع والأمور مو ماشية معها منيح وأنا كنت عم أنصحها. رح تكون هون بعد شوي، حطي غراضك وفوتي يلا. ما في داعي أبداً، أنا أجيت لحتى وضعك وبس دولي. أنا لازم روح بسرعة. حبيبتي وين رايحة؟ خليكي شوي. لازم روح على المحطة. أنا حبيبتي ليش بدك تروحي على المحطة؟ خليكي هون. باي دولي. معقول يكون تأخر القطار ولهلأ ما وصل؟ إيه. بس قبل ما أروح رح أخبره بكل شي ببالي. رح أخبره إني ما كرهت حدا بكل هالدنيا قد ما كرهته إله. بس يا مدام سيادته ما وصلته الرسالة. لا، هو بيعرف كل شي. هلأ بيكون عم بيحكي برواق مع أمه والأميرة سوروكينا وعم يستمتع بمعاناتي. بدي روح على المحطة، وإذا ما كان هنيك رح أروح على قصر أمه وأمسكه بجرم المشهود. رح أثبت إنه هو مذنب. شو كان بده مني؟ كان في حب بس ما كان بكفي لحتى يشبع غروره أبداً. كان بده يشوف حاله فيني وبس. بس هلأ كل شي راح، ما عاد في شي يشوف حاله فيه. صار في شي يخجل منه. هو اللي أخذ مني كل شي. هلأ ما عاد بحاجتي. كل شي رح يكون منيح مدام آنا، صدقيني كله رح ينحل. لا أنوشكا لا. هلأ يمكن بحبني، بس أنا بقول لك كيف. النار شعلت بيني أنا وياه. هلأ إذا أنا تركته هو رح يفرح ويرتاح. صدقيني حبي إله عم بيزيد، بس حبه لإلي عم بيخف أكتر وأكتر. مو قادرة إني أعمل شي. يعني مو معقول هو كان منيح معي بس لأنه كان واجب عليه. ما كان بحبني، كان عم بيكذب علي طول الوقت. كان عم بيكذب. أنا ما بعرف هاي الشوارع أبداً. في شوية تلال وبيوت ورا بيوت، وبقلب هي البيوت في ناس وراها ناس، نصهم بلا هدف وبيكرهوا بعض.
لا، ما في مجال أبدا. نحن عم نبعد عن بعضنا. أنا سبب تعاسته وهو سبب تعاستي، وما حدا بيقدر يعمل شي. ما ضلت طريقة إلا وحاولنا نعملها وفشلت. الرابط اللي بيناتنا انتهى وما عاد يتصلح بحياته. حسيته بيشبه الرجال العجوز اللي بشوفه بمناماتي. بيحكي فرنسي وبيشتغل بالحديد وهو عم يحكي مع حاله دائماً. ما بتتخيلي قديش بيعذب شعور إنك تحبي شخص وتكرهيه بنفس الوقت. حاسة قلبي عم يدق بسرعة كتير كبيرة. بترجاكي روقي مدام؟ يلا بسرعة. حاضر. سيدي عفوا، خير، شو جانا بدك؟ مصابين كتار. روح وساوي اللازم. أمرك. يلا. يا رقيب تعال بسرعة. مور سيدي. في جرحى هونيك، روح عالجهم. حاضر. عالج تلعب كمان حضرة الكولونيل؟ بسرعة. لعبك متراجع ها؟ وانت عم تلعب مثل ولد اول مره بيمسك الورق بايده وهيك بالصدفه ربح وصار ينط ويجن ومفكر حاله لعيب. لعيب أكتر منك. هذا ورقي. شو هالورق اللي بيهوي؟ فرجينا لا تفكر ورقك حالك نشوف. لعيب، الحظ هو اللي خلاك تربح هالمرة. بس يبدو مو انا اللي فزت. ورق الكولونيل اعلى من ورقي. قديشك محظوظ سيدي. مو دايما. يلا فتوها كمان. صار دورك بالفت. عشرة روبل. عفوا، صار الوقت، صار لازم نتحرك هلا. فرونسكي عربايتك صارت جاهزة. يعطيك العافية، منخلص هالفتة ومنقوم. بدك تلعب؟ طبعا بلعب. بلكي بربح هالمره. أنت بدك؟ لا ما بدي. يبدو اليابانيين صاروا قراب كتير. صار لازم نروح، مو هيك؟ لا، خلونا نخلص هالفتة. يلا ورجونا وراءكم. انتم مناح؟ حدا صار له شيء؟ يبدو عن جد صار الوقت لحتى نروح. يلا بسرعة بسرعة. شنو الجرحى؟ الكل يمشي فورا. أسرع وقت. يلا يا جماعة استعجلوا شوي، هي القصة ما لها لعبة. يا جماعة سيدي. ما تقدر تسيطر على حصينة. يلا يلا امشوا. بسرعة مشوا العربيات. يلا بسرعة بسرعة. بسرعة. يلا بسرعة بسرعة. كتيبة المشاة تتوجه على الخط الأول بسرعة. كتيبة المشاة تتوجه على الخط الأول بسرعة. بسرعة. يلا بسرعة. ديروا بالكم منيح. يلا بسرعة ساتر. بسرعة الخناطر هدوا مواقعكم بسرعة. استعجلوا شوي. أسرع أسرع. الكل يمشي فورا. فرونسكي عربايتك هون. حدا شاف البنت الصينية شي؟ فرونسكي لازم نروح. شون شونغ. يلا شو معي يلا. يلا بقوة أكثر يا شباب. شون شونغ. جهزوا المدافع. شون شونغ. شون شونغ.
شون شون. وأخيرا لقيتك، امشي معي. ما تخافي، تعالي. أنا معك، رح أحميكي، ما تخافي. بسرعة تعال معي. يلا يلا بسرعة. اطلعي، ما رح يصير لك شي. رح أبعتك على البيت لعندي. طيب ماشي. شغل الجرحى يلا بسرعة. حاضر فورا. تحركوا تحركوا. خذوا مواقعكم. باي. يلا بسرعة يا شباب. خلينا ننقل الجرحى على العربايات بسرعة. كنت فرونسكي، لازم تطلع من هون. أنا ضالل هون. ما بقدر اتركك هون لانك مصاب. عن جد بيهمك أمري؟ لا انت ضابط اركان، وانا ما بقدر اخليك تنأسر ابدا. لا صدقني، ما رح أنمسك. لا تنسى أنا الضابط الأعلى رتبة هون، بنقدر نلهيهم شي ساعة. ليش عم تعمل هيك؟ إذا إلنا نصيب رح نلتقي مرة تانية. اسمعني سيرجي، يمكن أنا كنت غلطان بالمحطة، ويمكن ما ماتت أنا. عم فكر إنه لساتها عايشة، راحت لشي مكان وزعلانة وما بدها ترجع. شو اللي عم تقوله؟ كان في جنازة، امي اندفنت من زمان. وشو يعني جنازة؟ هن كانوا بدهم يخلصوا منها وخلصوا. سيدي، اليابانيين صاروا عند الوادي. قديش في عنا ناس؟ حوالي 50 شخص. اسمعني يا كابتن، خد 10 جنود وحاوط الجهة اليمينية وأنا رح كون هون، إيه؟ حاضر سيدي. استعداد. استعجل. سيدي، بعدين كتيبتين، اثنيناتهم مشاة، ما رح نقدر نوقفهم. شو نعمل سيدي؟ أكيد ما رح نوقفهم بدون خنادق. خبوا كلكم ورا السواتر، انتشروا بكل مكان، أوصوا مباشرة وعلى الهدف، فهمتوا؟ تحركوا خلال نص ساعة. حاضر سيدي. لا تعوصوا هلا. خبوا حيلتكم. خبوا رؤوسكم منيح. لازم نخليهم يمروا. الكل يمشي بشكل ثابت. الكل معي. نار. حاضر. نار. أمرك. نار. حاضر. الكل يسدد. نار. نار. خبوا منيح. حركنا. قاموا حالكم. يلا بسرعة. وراي بسرعة.